1. هل تعلم أن ثعلب الصحراء يسمى ثعلب الفنك؟ 2. هل تعلم أن أذنيه الكبيرتين تساعدانه على تبريد جسمه؟ 3. هل تعلم أن الفنك يعيش في صحارى شمال أفريقيا؟ 4. هل تعلم أن الفنك حيوان ليلي النشاط؟ 5. هل تعلم أن وزنه لا يتجاوز كيلوغرامين تقريبا؟ 6. هل تعلم أن الفنك يستطيع السمع تحت الرمال؟ 7. هل تعلم أن الفنك من أصغر أنواع الثعالب في العالم؟